7 شغلات لازم تنتبهي عليها قبل ما تشتري سشوار للبيت. القوة لازم تكون بين 1800 و 2500 واط ليكون قوي وآمن بنفس الوقت. اختاري واحد مع شريط سميك وطويل بس للراحة والحماية. لازم يجي معه رؤوس متعددة، ضيق عريض ودايفر ليناسب كل أنواع الشعر. دوري على إعدادات حرارة وسرعة قابلة للتعديل، خفيفة الوزن لتسهيل الاستخدام، وضروري يكون في زر الهواء البارد ليثبت التسريحة. ونظفي الفلتر الخلفي دايما، هيك بتضمني سشوار عملي وبدون معك.